السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہم جو دم ریکارڈ کر رہے ہیں، یہ دم عصبی مسئلے والوں کے لیے ہم ریکارڈ کر رہے ہیں، جن کے ساتھ عصبی معاملہ ہو، دوسرے لفظوں میں اس کو مسل جان کہتے ہیں۔ مسل جان کا معاملہ ہو، میاں بیوی کے درمیان آپسی معاملات کو خراب کر دینے کے معاملات کے لیے و عورتوں کے جو بھی مسائل ہیں اس کے اندر رکاوٹ کے معاملات کے لیے، اور اسی طرح جو عورتیں یہ محسوس کرتی ہیں کہ کچھ شیاطین ان کے ساتھ شرارت کر رہے ہیں، چھیڑ خانیاں کر رہے ہیں، یا انہیں خواب میں کسی شکل میں، خواہ و شوہر کی یا دیگر کسی کی شکل میں ہم بستری کرتے ہوئے محسوس ہوتے ہیں، یا ان کے ساتھ وائٹ پانی کا بہت زیادہ مسئلہ رہتا ہو، اسی طرح کمر میں درد اور ٹانگوں میں درد رہتا ہو، تو یہ عصبی مسئلے کی طرف اشارہ ہے۔ تو ایسی بہنوں کے لیے یہ ہم رقیہ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ یہ رقیے کو دن میں 3 دفعہ لازمی آنکھیں بند کر کے توجہ کے ساتھ اللہ پہ یقین رکھ کر سنیں۔ ماشاءاللہ بابرکت مہینہ شروع ہو چکا ہے۔ اس بابرکت مہینے میں تمام سرکش شیاطینوں کو اللہ رب العالمین جکڑ لیتا ہے۔ اس میں شیاطینوں کی قوتیں کمزور پڑ جاتی ہیں اور مومنین کی قوتوں کو اللہ دگنا کر دیتا ہے۔ تو جو بھی اس بابرکت مہینے سے جتنا فائدہ اٹھانا چاہے وہ اٹھا سکتا ہے۔ ان فوائدوں کے ساتھ ساتھ ایک فائدہ یہ ہے کہ اس رقیے کو کثرت سے اگر سنا جائے تو اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے انشاءاللہ آپ کو مکمل طور پر عافیت مل جائے گی۔ جو بھی میری بہن یا بیٹی، ماں جو بھی سننا چاہ رہی ہے، وہ باوضو ہو کر بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لے اور اس رقیے کو شروع کرے۔ اللہ کی توفیق سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین تمام سننے والوں کو، اور جو کوئی بھی جہاں بھی ہماری بہن ہماری ماں اس مسئلوں سے پریشان ہے، اللہ رب العالمین ان کو ان مسائل سے نجات عطا فرما، ان شر سے نجات عطا فرما، اللہ ان کو شفاء کاملہ واجلہ عطا فرما۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کریں گے، انشاءاللہ ہم رقیے کو شروع کر رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين۔ إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم
والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات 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 الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات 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 والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات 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 والطيبات للطيبين والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. الزانية والزاني فاجلدوا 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 الزانية والزاني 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 فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث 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 اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون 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 ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ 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 إلى عذاب غليظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم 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 عذاب عظيم. اللهم عذاب عظيم يا رب عذاب عظيم عذاب عظيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم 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 عذاب عظيم. اللهم ابطل أسحار الزنا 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 اللهم ابطل أسحار الوقوع في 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 الزنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابطل أسحار الجان اللهم ابطل أسحار الجان اللهم ابطل أسحار الجان اللهم ابطل أسحار العاشق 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 اللهم ابطل سحر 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 العاشق. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل العاشق بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل العاشق يحرق كل العاشق يحرق كل العاشق من الجان يحرق كل العاشق من الجان يحرق كل العاشق من الجان. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل العاشق من الجان بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل العاشق من الجان بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل العاشق من الجان يحرق كل العاشق من الجان يحرق كل العاشق من الجان. या अल्लाह तमाम आशिक जिन्नात को जला दे. बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म यहरक़ कुल्ल आशिक़ मिनल जान यहरक़ जला दे अल्लाह, जला दे इन लोगों को, आशिक जिन्नातों को जला दे अल्लाह जो तेरी बंदियों के साथ जिना करते हैं,
तेरी बंदियों के साथ शरारतें करते हैं, गलत हरकतें करते हैं, या अल्लाह ऐसे जिन्नातों को जला दे। अल्लाह बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म यहरक़ु कुल्लुल आशिक़ मिनल जान, बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म यहरक़ु कुल्लुल आशिक़ मिनल जान, बिस्मिल्लाहिल अज़ीमिल आज़म यहरक़ु कुल्लुल आशिक़ मिनल जान। अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार, अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार अल आशिक़, अल्लाहुम्मा अब्तिल असहार अल आशिक़, अल्लाहुम्मा अब्तिल सैर अल आशिक़ मिनल जान, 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 अल्लाहुम्मा अब्तिल सैर अल आशिक़ मिनल जान। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल खालिक मिनल मखलूक, हस्बुनल खालिक मिनल मखलूक, हस्बुनल खालिक मिनल मखलूक, हस्बुनर राज़िक़ मिनल मरज़ूक़, हस्बुनर राज़िक़ मिनल मरज़ूक़, हस्बुनर राज़िक़ मिनल मरज़ूक़, हस्बुनर राज़िक़ मिनल मरज़ूक़, हस्बुनल्लाहु अल्लज़ी हुवा हस्बुना अलैहि तवक्कलना व इलैहि अनबना व इलैहिल मसीर। हस्बी अल्लाहु व कफ़ा, हस्बी अल्लाहु व कफ़ा, समी अल्लाहु लिमन दआ, समी अल्लाहु लिमन दआ, समी अल्लाहु लिमन दआ। अल्लाहुम्मा खालिफ बैन कलिमतिहिम वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाहुम्मा खालिफ बैन कलिमतिहिम वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैन क़ुलूबिहिम वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम, वअल्क़ि अर्रअब फ़ी क़ुलूबिहिम। या समीअद दुआ, या समीअद दुआ, या समीअल हाजात, या समीअल हाजात, या समीअल हाजात, या समीअद दुआ। अल्लाहुम्मा अश्फि मरदाना व मरदल मुस्लिमीन, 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 अल्लाहुम्मा अश्फि मरदाना व मरदल मुस्लिमीन। अज़हिबिल बास रब्बन नास वश्फि अंत शाफ़ी, ला शिफ़ाअ इल्ला शिफ़ाउक शिफ़ाअ ला युग़ादिरु सक़मा, ला बअस तहूरुन इंशाअल्लाह, ला बअस तहूरुन इंशाअल्लाह, ला बअस तहूरुन इंशाअल्लाह, ला बअस तहूरुन इंशाअल्लाह।